السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ياسين معتز نقدم فيديو جديد. فيديو النهارده يا شباب هيبقى هنلعب انا وعمر تحدي الشجان فقط في لعبة فري فاير. فاول حاجة هندي عمر. ازيكم عاملين ايه؟ اشتركوا في قناة ياسين. عشان انت فين اهو دخل. يلا هنلعب تحدي بس شجان وسلاح ومسدس كل ما الأسلحة بيقنصش. بالقناص. داخل 3 شجانات، شجان رفيع وشجان تخين وشجان صغير. اه الشجان صغير. فيلا بس مش هناخد حاجة بتقنص اهم حاجة، بس هناخد اي حاجة لحد ما نلاقي الشجان. الشجان يلا واللي يلاقي الشجان التاني يديهوله. يلا هجيلكوا بعد ما نبدأ. انا التالت اهو. التالت على الجيم معاه 106 والتاني معاه 107 والتالت معاه 219. جيلكوا بعد ما نبدأ اهو. يلا بدأنا الجيم. هننزل بيك. هو ده السكيب بورد اللي كنت بقولكوا عليه. تمام. في شجار مصغر اهو. هات الرصاص. ناخد سكار بس معايا لحد ما نلاقي. انا معايا M60. لو في رصاص اهو مع الشجار الصغير. تمام. كده اول حاجة عند ياسين تم الدرجات. اهو الشجار الصغير. الجيم خدته اهو. بيزحف. لا يدي في دماغه. انا لقيت الشجار اللي خلاص. لقيت الشجار. كان بيقتلني الام بي 4. ونشوف مين هيقتل اكتر ناس. بس ما تقتلش حد. اقتل بالشجان الصغير او الكبير ماليش دعوه. انت قاتل واحد بام 60 يا عم بس كده. لازم تاخد شجان او خد الام بي 14. ماشي اضرب بيه عشان هو ما بيقنصش. ماشي. انا قتلت الواد بام بي 14. لا ده هاخد بام 60. معايا السكيل بتاع انت قتلت مسدس. انا قتلتها بالام بي 40. انا هموت. هات هيلز. عيش. تعمل ايه اهو. عايش الجن رفيع. متضربش الا بيه. عشان لو انت كده اصلا ما تحسبش اي حاجه منك اصلا. انت قاتل بس عيل واحد بس بالفوتين. يبقى انت واحد ورا واحد بس. ماشي انا معايا شجرين. بس اضرب بالشجارين. في شجار تاني. لا كل الاسلحه هتبقى معاك شجارين. وريني كده. معايا كله شجرين. بس خلاص معاك كله شجار. انت معاك شجر كام؟ تو. لقيت 4. منهم واحد بس. مش تقتل بام 200. انت بقى قاتل بام 60. لا انا قاتل واحد بام 60 والثلاثه بام 40 ام بي 15. بس الحمد لله انا بتقوى في الجيم.
طب انت معاك سكار؟ معايا بس مضربش بيه. بس مش لاقي اي حد. عاوز هيلث؟ لا. نلعب جيم واحد على حسب الوقت يعني. لو متنا بسرعة نلعب جيم تاني. عايز شجرني تاني. لو لقيتها دي دور كويس بس ان شاء الله. استنى انا هتل. كده مش هتحس. بنتين انا هتل. بس انت مش معاه شotgun. معايش شotgun. الجيم ده يعني عشان التالت وكده فان شاء الله يكون جيم نوب. هو شكله جيم نوب. شوية التاني اهو. هو جامد شكله. اضرب بالسكار بعمل ايه؟ اي تعالى على الصوت. مت. تعالى بسرعة. تجلله. هل جامدة مختلفة؟ استناه بتعمل ايه؟ باخد هيلث. يعني ايه ده يعني؟ سيبك منه ده نوب. اكيد واحد هيخش لي منه وواحد هيخش لي منه. اصلا ما بوصلش ضربة نوب ده ابدا. انا عايز اخد سلاح بقمص ولا مش هينفع؟ لا مش هينفع. يطلع يرجع لورا. ياما اروح لهم. خليهم بس هما يخلصوا على الواد ده ونخش. اخش اضربهم. حاول كده يمكن نقتله. أو واحد منهم. استني. قتلك. كده احنا لعبنا جيم واحد بس 10 دقايق. يعني الجيم 10 دقايق لوحده فمش عارف.
طب خلاص كده هننهي الجيم، خلاص هننهي الفيديو. اذا عجبكم الفيديو تنسوا اللايك والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مع السلامه.